باقي كتقلب على الاعذار؟ الصيف راه قرب والبحر كيتسنى، والتيشيرت اللي شريتي العام الفايت باقي كيجيك واسع من جهة الكتاف وضيق من جهة الكرش. واش بغيتي عاوتاني هاد العام دوزو انت هو هذاك الدري اللي ما باغيش يحيد التيشيرت في البحر حيت حشمان بالفورمه ديالو؟ الا كنتي كتقول غدا غنبدا، فراه داك غدا ما عمرو غيجي. هاد الفيديو هو ال signal اللي كنتي كتسنى. اليوم غنعطيك الطريق نيشان بلا زواق كيفاش تطلع الفورمة اللي غتخلي صحابك يسولوك ويتصدموا ملي يشوفوك بفورمه زوينه. بلاتي، قبل ما نمشيو للتمارين خاصك تفهم واحد الحاجه. بزاف كيسحاب ليهم باللي باش تولي فورمه خاصك 4 السوايع في la salle وتاكل غير بطاطا والروز. هاد الشيء راه غير تخربق. الحقيقة هي باللي الفورمة كتصاوب في ثلاثة ديال البلايص: la salle فين كتريني وكتخلي العضلة ديالك دير مجهود، وفي الكوزينة فين كتقاد الوجبات ديالك اللي كيكون فيهم كاع داكشي اللي كيحتاج الجسم ديالك من بروتين و carb ودهون صحيه، وفي الليل ملي كتنعس الوقت الكافي وكتحيد السهير حتى ل3 ديال الليل. حيت راه اصعب حاجة ماشي هي التمرين، اصعب حاجة هي الاستمراريه. غيجيوك ايام غتعجز، غيجيوك ايام غتقول بلاش اليوم، وتما فين كيبان الراجل ديال بصح من الدري الصغير. فتخيل معايا راسك في وسط الصيف لابس حوايج كيجيو معاك وكتافك وصحتك عامرة طاقه. واش هاد الشعور ما يستاهلش تضحي عليه بديك الساعة ديال la salle النهار ديالك؟ فهاد الصيف غيكون مختلف، ولكن بشرط غتبدا من هاد اللحظة اللي كتشوف فيها هاد الفيديو. وإلا كنتي بصح باغي تبدل وباقي تالف، خلي ليا اه في les commentaires وغنصيفط لك فيه programme فيه اهم التمارين اللي تقدر ديرهم حتى في الدار باش تبدا. وما تنساش، الفورمة ما كتشراش، كتعرق عليها. فكان معكم خوكم وتهلاو.